مرحبا، يسعد صباحكم يا رب. إن شاء الله تكونوا بألف خير. هالفترة صايرة كتير عم انشغل، لذلك ما عم صور فيديو بخلال يوم واحد، عم صوره على مراحل. فبالبداية رح أشوفكن هون كان تحضيراتي لجية رفيقتي لعندي، كانت رح تجي تاني يوم. طبعا هذا الفيديو مصور من الأسبوع الماضي، بس اليوم حتى فضيت إنه أعمل المونتاج. فبالبداية أول شي فطرت هون. جربت أول مرة أعمل بانكيك بالشوفان. ما صورت لكم الطريقة بالضبط لأنه ما كنت متوقعتها تنجح بصراحة. أنا ما شفت ولا فيديو ولا شي، يعني حطيت من عندي. بس حطيت تقريبا كاستين شوفان وكاسة حليب وبيضة واحدة، معلقتين سكر ومعلقة زيت نباتي، وخلطتهم منيح. وبعدين صرت صبون مثل ما شايفين وظرف فانيليا. طبعا انتو فينكم تضيفوا حليب اذا شفتوها سميكة، وفينكم تضيفوا شوفان اذا شفتوها خفيفة. وطبعا عملتهم على الميكسر لحتى ينعم. وهذا كان فطوري مع كراميل، ما حطيت عسل. وبعدين بلشت ترتيب غرفة بنتي هون. مثل ما شايفين الدروج، يعني نظمت لها ثيابها الداخلية والبجايم والشغلات اللي بستخدمها كتير بهذا القسم من الدروج يعني، والجينزات وهدول الشغلات. والبقية طبعا بالخزانة. وشي بتعلق كمان، بتعرفوا يعني هلأ خصوصا بنتي بتجي بتشحط لي الثياب مشان انه اخذها مشوار على اساس، فبتنكش لي الغرفة كلها. بلشت كمان كنسة مثل ما بتعرفوا الأولاد، يعني القرارات البسكويت والأكلات وهالشغلات دائما يوميا لازم تتكنس يعني غرفتها، وخصوصا وقت اللي بتفرش لي ألعابها. يعني طبعا أنا هون كنت لامي الألعاب من الأرض وما مطلعت لكم إياها، وهاي غير الألعاب اللي محطوطين بالحظيرة اللعب اللي هم بيسموها حظيرة اللعب. ما بعرف شو اسمها بالعربي بصراحة، بس هي إنه عبارة عن مثل قفص خشب كبير وبيكون فيه ألعاب وهيك، مشان الولد يلعب بقلبه ما يطلع ويأذي حاله. يعني أنا بحطها فيها وقت اللي بكون عم بشتغل، وقت اللي بكون عم أصور لكم فيديوهات، مشان إنه أمن عليها خلاص ما تنأذى لا سمح الله. وهيك كنست أول شي مثل ما شايفين. طبعا هي البرداية عاملتها لعبتها، بضل عم تشد لي إياها، بس مع ذلك ما رح شيلها، رح أتركها لحتى أشوف إذا بتنزل لحالها ولا لا. وهاي طاولة التغيير، طبعا لازم أحط لها كومة ألعاب اللي بتحبهم لحتى تخليني أغير لها وأبدلها. وعن جد هاي أكتر شي فادني بالغرفة. ورجعت كل شي محله تقريبا. شايفين الجو قديه كئيب، كتير غيم وجو فظيع. وهون الكتب شوفوا شو عاملة فيهم بنتي، هاريتن هري، يعني ما تاركي فيهم شي. كانت بالبداية تعضعضهم وقت اللي كانوا أسنانها عم بيتحركوا، فلذلك أغلب الكتب هيك صايرين. ورجعت الشغلات محلها، واستخدمت هذا المعطر. عن جد ريحته بتجنن بتجنن. أنا أجوني هدية من الشركة، طرد كامل كل الروايح اللي عندهم، عن جد روايحهم بتاخد العقل. وهلأ بلشت بتحضير حشوة ورق العنب. بدي أعمل ورق عنب إن شاء الله لرفيقتي، مثل ما قلت لكم كان جاي لعندي تاني يوم. فحطيت أول شي كمية توم كبيرة. طبعا ما بتعرفوا يعني ورق العنب أطيب الشي فيه التوم، فعملت كمية كبيرة. وهون كنت نقع الرز نص ساعة تقريبا، رز أصيل طبعا مصري، وحطيت عليه سمنة وتوم. ما كترت كتير سمنة لأنه بنحاول شوي يكون الأكل صحي. وحطيت معلقة معرمة من السبع بهارات. طبعا فيكم تحطوا فلفل أسود بس أنا بحب نكهة 7 بهارات معاه. وحطيت لحمة، من اللحمة مثل ما شايفين ما أنا مدهنة، لهيك حطيت السمنة، وإلا لو كانت مدهنة حتى ما كنت حطيت سمنة أبدا. وبحط شوية نعناع ونتفة ملح ليمون، وبحركهم منيح. وبحط له شوية زيت نباتي. ما بعرف إذا هون كنت عم صور وقت اللي حطيت الزيت النباتي. مثل ما شايفين رشة ملح ليمون خفيفة. وبحط له زيت النباتي لحتى الحبات شوي تكون إلها لمعة. وبحركهم منيح. هون أيوة هاي الزيت النباتي طلعت مصورتها الحمد لله، لأنه أغلب الأوقات الكاميرا بتوقف. وطبعا الملح حسب الرغبة، بس أنا ما بكتر ملح كتير لأنه الورق مثل ما بتعرفوا مكبوس بالملح وبيكون فيه ملوحة كتيرة. وهون بالليل حطيت المي السخنة ونقعت الورق فيها. طبعا ما بنتركه يغلى كتير لحتى يهترى، بس انه الشي يطرى ويروح شوي الملح منه. بدله طبعا مي باردة اول شي كم مرة، بعدين بحطه بالمي السخنة. وهون مثل ما شايفين الورق يعني نوعا ما جيد. بالعادة بيجي احسن من هذا الماركة، بس المرة اجا كبير وشوي في شغلات مشقشقة، ورقة مشقشق.
فكنت عم بعملن أول شيء بالحجم العادي، بعدين صرت أعملن كبار لأنه هو الورقة كبيرة، وبصراحة كنت تعبانة، وبما أنه عم بلف لحالي وما حدا بيساعدني فقلت ما رح زود على حالي شغل، فما قطعت الورقة بالنص. يعني بالعادة نحن إذا الورقة كتير كبيرة بنقطعها بالنص، بس قلت يلا بتجي أسهل للشغل. بس نوعا ما يعني الورق ما بوشي، وعلى الطبخ كتير كان طيب. طبعا بالنسبة للف ورق العنب أغلبكم بيعرف طبعا ما بدها علم يعني، بس هون لفيت كم وحدة قدامكم، وكنت عم بتفرج على مسلسلي لهيك ما صورت كتير. وهي تاني يوم الصبح أول شي عملته حطيت اللحمة والضلوع للسلق. أول شي طبعا مثل ما شايفين عم شيل الزفرة عنهم، وبعدها بحط لهم المطيبات وبسلقهم تقريبا 3/4 السلقة، لحتى انه ما يعني انا بحب انه يكونوا خلاص مستويين كتير منيح تحت الورق. هلا بالعادة بفضل الشرحات، بس هالمرة كان عندي مثل موزات يعني، او حتى انه اللحمة مقطعة بالطول، فلذلك انه استخدمتها هي. وبالنسبة للمقبلات هي كتير بتحب هذا الفطر اللي انا بعمله، فعملت لها صحن صغير يعني. بشيل القمع حبة الفطر، والأفضل يكونوا الحبات كبار، وبضيف لهم ملح وفلفل أسود وجبنة، بحطهم بالفرن. كتير كتير المقبلات لذيذة وطيبة، وخصوصا الناس اللي بتحب الفطر. بصراحة أنا هي تعلمتها من أم صديقتي الله يذكرها بالخير، حبيبة قلبي خالي هيلانا، كانت كتير تعملها وكتير كنت حبها عندها، وفعلا صرت دايما أنا أعملها سهلة ما بدها شي، وطعمتها كتير طيبة. هون حطيت لها كمان جبنة شيدر، حطيتهم بالفرن. طبعا ما حطيتهم مباشرة، قبل ما نحط الصفرة بشوية بحطهم. وهون كنت شايل اللحمة خلاص تقريبا يعني استوت الاستواء اللي بدي إياه، فبنفس الطنجرة شلت المي. أول شي كنت بدي أحط ضلوع، بعدين لا حطيت اللحمة لحتى كمان تستوى أكتر، وشكلها وقت اللي بنقلبها بيطلع أحلى. فحطيت اللحمة وبعدين حطيت الضلوع، وبعدها الثوم، وصرت صفي الطبقات الورق، وبين كل طبقة وطبقة برجع بحط كمان ثوم. هون شوفوا هاي الورقة العنب كنت حاطته بالبراد مثل ما قلت لكم، يعني لفيته كنت قبل بيوم، فبلشت صفن. طبعا لأنه طلعوا طوال فما صفوا معي بشكل دائري، يعني بالعادة أنا بصفهم بشكل دائري، بس هالمرة ما مشي الحال، فخلص صفيتهم يعني هيك على التيسير. طبعا هون رح تبين كميتهم صغيرة، بس لأنه أنا الطنجرة طنجرة النينجا اللي عندي الحوض إلها كتير كبير ما شاء الله، فيعني رح تبين الكمية قليلة قد ما حطيت.
وبالنسبة للحشوة الزايدة طبعا يعني أكيد ما رح نرميها، فعملت حشيت باذنجان وقرع مجففين، وأصلا أنا كتير بحبهم مع الورق يعني، خصوصا القرع المجفف كتير بحبه. وهون ضفت ملح وفلفل أسود وملح الليمون ما بضيفه لآخر شي، ما بضيف ملح ليمون أصلا، بضيف ليمون بأغلب الأوقات، طبعا إذا ما في ليمون بضيف ملح ليمون. وهون حطيت كمان النعناع وكبستهم وحطيت لهم طبعا مرقة اللحم يلي كنا سالقينه أصلا، هيك بتطلع أدسم وأطيب. طبعا يعني ورق العنب السوري مشهور بدسامته، يعني لسه في ناس بتحط له طبقات ليه، وماما منهم يعني. فأنا مثل ما قلت لكم يعني عم نحاول ناكل أكل صحي شوي، فما حطيت ليه، ما حطيت دهنة، ما حطيت شي. ومثل ما شايفين تركته على النار تقريبا أخذ ربع ساعة ما شاء الله، على نار منخفضة، ضغط منخفض. وقت اللي فتحته لضيف الليمون خلص كان خالص يعني ما كان متحمل أصلا إنه أرجع أحطه مرة تانية. طبعا ما شاء الله لا قوة إلا بالله، هاي الطنجرة عن جد ريحتني كتير بالنسبة لورق العنب. أنا كتير كنت أكل همه، خصوصا إنه نحن الورق اللي بنجيبه هون ما بيستوى بسرعة، فبهي كتير حبيت الحمد لله. وهون مثل ما شايفين حطيت كمان الفطر، شوفوا اللون عن جد بيجنن بتطلع منه السوائل خفيفة وكتير بيطلع طيب. وهذا كان الشكل النهائي للسفرة، عن جد كان بياخد العقل. طبعا أنا نسيت أخبركم إنه صديقتي مصرية، فورق العنب يعني عشقته عشق الورق العنب السوري يعني، كتير كانت عملت لها إياه من قبل وكتير حبته، لذلك رجعت عملت لها إياه المرة. وطبعا كنت عاملة شوربة عدس كمان. وهاي الشكل النهائي للسفرة، بتمنى تكون عجبتكم. وبعدها طبعا تحلينا. وهون قالت لي إنه هي جاي من مدينة تانية، طبعا كانت ساكنة هون بعدها انتقلت، فقالت لي مشتاقة للمدينة تعالي نطلع نتمشى. عن جد الأجواء كانت بتجنن، البرد محمول كتير، ولهيك ما قعدنا بكافيه من جوا، قعدنا من برا حتى، يعني كان جدا محمول الطقس. هون شوفوا فوق بيتي في غيمة كانت نهدية كتير حبيتها فكنت عم صورها. ولهون بيكون خلص الفيديو اليوم، بتمنى يكون عجبكم وتكونوا حبيتوه. وإذا ما كنتوا مشتركين معي بالقناة بتمنى تشتركوا وتفعلوا زر الجرس لتشوفوا كل جديد. يا رب تضلوا بألف خير، باي باي.